السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. قبل اي حاجة نصلي على اشرف خلق الله وسيدهم سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. تاني حاجة بقى نتكلم على الليلة الجميلة اللي حصلت النهاردة. الجو منعش وجميل وانا في غاية السعادة. ابتديناها بخسارة الزمالك من فلاحين او زعيم الفلاحين نادي غزل المحلة ارجنتين مصر، اللي بالبلدي كده ادت الزمالك بتوع ملوك الفن والهندسة درس في الكورة النهاردة. شوط اول خيالي من غزل المحلة، استحواذ وانتشار وهجمات وكل حاجة، وينهي الشوط الاول 2-0. يجي الشوط الثاني يتهز شوية والزمالك يضغط بحكم طبعا انه عايز يعوض في النتيجة، يجي له ضربة جزاء يقلل بيها الفارق و2-1 تنتهي المواجهة. زعيم الفلاحين عمل فعلا مباراة كبيرة جدا، وانا عن نفسي بتفائل جدا بكابتن بلال علام لما يعلق على ماتش الغزل المحلة والزمالك، عشان نسمع الجملة الشهيرة بتاعته: والله زمان يا غزل المحلة، والله زمان يا غزل المحلة. يا ليلة بلوه على اللي غلبوه. قرارات بالجملة بعد الهزيمة من غزل المحلة في مجلس إدارة النادي الزمالك بقيادة المستشار مرتضى منصور: شالوا فريرة وجابوا أسامة نبيه، شالوا ألدو جابوا شاهين، ألدو قال ما انتوش لاعبين. الزمالك النهاردة اتروق وبقى رسمي في المركز الخامس. ومن بعد، لو انتوا تلاحظوا كده، من بعد تصريحات المستشار على موضوع المنشطات واللازم منه، والزمالك بقى يه يعني يا دوب يقدر يتعادل. من بداية السنة الجديدة واحنا داخلينها كده الزمالك محققش اي فوز، كلها هزايم وتعادلات. خسر، انتوا عارفين خسر من مين بقى، مش لازم اعد، او من اسوان ومن الاهلي ومن بيراميدز، والنهارده من غزل المحل، غير التعادلات مع الاتحاد والداخلية. الزمالك بيقدم أسوأ فترة ليه من فترة طويلة جدا، بيقدم مباريات سيئة بشكل غير طبيعي. ما تفهمش ايه اللي حصل للعيبة، ايه اللي حصل للجهاز الفني، كله بقى في الطراوة. والزمالك بدأ مرحلة التنقيط عدها خلاص، بدأ يغرق. الزمالك النهاردة بقى رسمي في المركز الخامس بعد المقاولين صاحب المركز الرابع. الزمالك فعلا بيقدم اداء ولا اسوأ ولا اوحش من كده، والله يكون في عون جماهيره بجد على اللي هم مستحملينه. الزمالك سيء جدا. ونيجي بقى للي مشرفنا ورافع راسنا، زعيم افريقيا النادي الاهلي، اللي قدر النهارده يكسب البنك الاهلي، يعتبر باقل مجهود وباقل الامكانيات النهارده، عشان ما يتعبش نفسه، لان دي البروفا الاخيره قبل السفر للمغرب للعب مباريات كاس العالم للانديه، اللي دايما بيشرفنا ويرفع راسنا فيها. وان شاء الله باذن الله الاهلي يقدم مردود كويس جدا في البطوله دي، ويقدر ياخد مركز احسن من الثالث، مع ان صعب جدا، لان احنا لو كسبنا اول ماتشين هنقابل الريال في نص النهائي، وطبعا الريال كبير اوروبا. اي نعم احنا الاهلي مفيش حاجه صعبه علينا او مستحيله، بس برضو الماتش هيبقى يعني مش عارف، مش عايز اقول من رابع المستحيلات، بس احنا هنعمل اللي علينا ان شاء الله، نكسب اول ماتشين ونكون رجاله زي ما انتوا عودتونا على طول منكم. والبطوله دي بتاعتنا احنا متعودين عليها، ان احنا نخوض فيها مباريات قويه. ان شاء الله التوفيق يحالف النادي الاهلي في البطوله دي، ويقدر يشرفنا ويرفع راسنا. ويا ريت يا ريت نعرف نجيب الكاس، يا على الحلم. بس انتوا قدها قدود، ومفيش حاجه بعيده عن ربنا، ولا برجولكم ولا بعزيمتكم في حاجه بعيده عنكم ولا مستحيله. ان شاء الله ربنا يوفقكم وتعرفوا تجيبوا ميداليه احسن من البرونزيه. وفي اخر الكلام، سلام.